مرحبا مرحبا. مدرسة كنت nerd، يعني كنت دريسة سوسة كتب. ثقيلة ثقيلة يا جوري ثقيلة. طب بالك له شباك شباك ما حلوة، بتضل مرة بنص عقل، يعني شو بدك يعني. لما جيت على المعهد حسيت انه انا بس بدي مثل، يعني تبع لا تدرسوني لا فلسفة ولا علم جمال ولا شيء، أنا بس خلوني مثل. كنت لك شباك جودة، والله اللي بيسمعك فكرك ممثل عن جد. لذلك أنا وحدة من العالم، هاي الشغلة قلال من الناس اللي بيعرفوها عني، أنا وحدة من العالم اللي طولت كتير بالمعهد. أنا تخرجت بعد 8 سنين. يا حريس انت شو هالحكي عم تحكي؟ أنا بدك تضحك العالم علينا؟ لك ما بصير، ما بصير ولا بأي شكل من الأشكال. أنا دايماً مآمنة بفكرة إنه الكون ذبذبي، يعني نحن بنتعامل بذبذبات. ولك الحكي مناطق الله يقطعه لعمران. انت خلقتي بمدينة حلب لأب فلسطيني عنده جذور سعودية. أمة عربية واحدة بتاريخ اليوم. مثل الرجال، رب العالمين ما خلق المرأة مثل الرجل، ما نقعد نضحك على حالنا. أنا إلي حقوق. حقوقك؟ ها؟ جديدة هالنغمة. واجبات ضد المساواة يلي ملقات عليك. ما في شيء اسمه مساواة، في شيء اسمه عدل. المرأة إذا ما كسرت لها راسها تكسير بتركب على كتافك وبتدندل جرياتها. سوريا اللي قدمته للقضية الفلسطينية شيء عظيم ونبيل ولا يمكن لأي حدا بالكون إنكاره. مزبوط، عفاكي شاطرة. الله يكون بعون المواطنين السوريين أينما كانوا. حذفت اللاجئين؟ نحن لاجئين كلنا عن رب العالمين. ولك شفقوا لنا، شفقوا لنا. بلبنان ممكن تلاقي مواطن أكيد. شريف، ممكن تلاقي مواطن عاطل. بسوريا بتلاقي مواطن شريف، بتلاقي مواطن عاطل. بالمريخ حتلاقي مواطن شريف، مواطن عاطل. حاجتك حاجتك حاجة تتفلفسي كرماله لله. أنا بنت الدراما السورية وهذا الشيء أنا فخورة فيه جدا. عم تشبه لي حالها بالممثلة هالصفيرونية. جلسات نسائية عمل لي بعتبر نقطة تحول كتير مهمة. كرس نسرين الممثلة، وكرس موهبتي عند الناس، وكرس محبتي بقلوب الناس. ماشي، كلنا بدنا ننتخبها، كلك ذوق، كلنا بنحبها، أكابر، كلنا معها، رجال. وبتحبوا مين؟ بيسق. وحبيبكم مين؟ كتر خيرك عمي. إنه مثل ما قلت لك، أنت بس مو بس محسود على نجاحك، أنت حتى بتكون مرات محسود على سعادتك، محسود لأنه بتشرب عصير أخضر، محسود لأنه بتلعب رياضة. شو يا؟ سمعنا قال بتصيب بالعين. مع السلامة، مع السلامة يا حمامة. يا مرحبا بزوارنا، يوم الانشو عن جارنا. مع السلامة.